سالو لي في سالو لي ميك. دابا تلقى كاين اللي عنده جوج ديال الكلمات تيبقى يشير بهم وتيقول ما عرفتش علاش ما تنتواصلش مع الناس. راه خاصك تزيد تتعلم شويه الفوكابولير ولي زيكسبرسيون باش تهضر في جميع لي سيتوياسيون ودير علاقات مع الناس. مثلا دابا نتايا واش غتبقى دائما تستعمل غير فرانشمون جو سوي فاتيغي، فرانشمون جي با دارجون، فرانشمون جو بو فير سا. ايه جمله صحيحه ولكن السياق ما تيكونش صحيح وتيكون مديكالي بزاف. تقدر تستعمل كذلك كاريمون، ايفيدامون، سيرتينمون، يعني كلهم دي سينونيم ديال فرانشمون وكلهم تيصبوا يعني ماشي تيسبوا تيصبوا في نفس المعنى ولكن كلها في السياق ديالها وكلها فين خاصك تستعملها. بون في هذا الفيديو غادي نشوفوا اجوبه وجمل فرنسيه جاهزه اللي غادي تقدر تساعدك في التواصل ديالك مع الناس. جمل متفرقه ولكن كلها تستعمل في الحياه اليوميه. فوالا سي بارتي. غادي نشوفوا هذا سي ان برونون انديفيني ماركون لانديتيرميناسيون. مثلا تنقولوا اون ما فولي مي بابيي، يعني سرقوا لي الوريقات ديالي. شي حاجه انديتيرميني انديفيني، شي حاجه ماشي محدده. شي حاجه ماشي محدده تنقولوا يعني ولكن تنقصدوا بها الانسان. اون ما فولي سرقوا لي. نشوفوا هنايا هيا المثال الاول اون ما فولي مي بابيي. دابا مثلا تدخل للكوزينه تقول لامك اش غادي ناكلوا، هذه بالدارجه، ولكن بالفرنسي اش غادي نقولوا اون مونج كوا، اون مونج كوا سو سوار، ياك اون مونج كوا. فوالا غادي تقول لك امك غادي ناكلوا ليكس بالله اون مونج كوا يعني اش غادي ناكلوا. كذلك نشوف واحد المثال اخر اون سو دون رونديفو. اون سو دون هذه تتقولها لصاحبك تتقول له يعني واش نديروا شي موعد ونهضروا في هذا الموضوع هذا. اون سو دون رونديفو. ولا مثلا تكون شي بنت تقول لها الصراحه عجبتيني وخاصنا نديروا موعد. اون سو دون رونديفو يعني واش نديروا شي موعد ونهضروا باش يكون واحد التعارف. اون سو بارل دومان ou bien on se parle demain. نقدروا نهضروا غدا حتى الغدا ونهضروا. اليوم انا عيان ما نقدرش نهضر اليوم، ياك on se parle demain. فوالا ها هي on se parle demain غدا ونهضروا. دابا انا عييت on se parlera plus tard يعني هذه تتكون يعني في شي موضوع يعني لا غدا ولا يعني في السيمانه الجايه تنقول on se parlera plus tard غادي نهضروا فيما بعد. يعني مثلا تقول قلب عليا الموضوع ونهضروا من بعد on se parlera plus tard يعني تقدروا نستعملوا كذلك لو فيتور في المساله. on se prend un café on se prend un café تقدر تقولها على شكل جواب ولا سؤال يعني بجوج. on se prend un café واش نديروا شي قهوه on se prend un café يعني مثلا تقول تتكون مع صاحبك تقول له هاد البيعه والشريه خاصها شي قهوه اون سو برون ان كافي يعني باش نهضروا مزيان ونهضروا ارتي تريبوزي خصنا نشربوا قهوه، ياك اون سو بلان با يعني هادو كلهم اجوبه تستعملوا في الحياه اليوميه. مزيان خاصك تحفظهم مزيان يعني تكون باش تكون عندك الفرنسيه حاضره في الكلام ديالك. on se plaint pas on se plaint pas يعني جايه من الشكوى بحال تنقولوا مثلا وما تبقاش تشكي عليا يعني نبقاو غير تشكي عليا نشكي عليك ما غادي نوصلوا لوالو. on se plaint pas ما نبقاوش نتشكاو فهمتيني ما نبقاوش غير نتشكاو. au niveau bouffe je me la donne au niveau bouffe je me la donne يعني هذه تتقال في العاميه الفرنسيه تيقولوها بحال هكا. مثلا تقول بالنسبه للماكله اما كاين غير الصريط او نيفو بوف لا بوف هي الماكله جو مو لا دون اما كاين غير الصريط. جو في ما تواليت جو في ما تواليت هي تندوش يعني لا تواليت وهي لو في دو سو بريباري بور باريتر اون بوبليك يعني تتقاد تدوش يعني تمشي شعرك يعني باش تظهر قدام الناس بور باريتر en public هي يعني هذه هي لا تواليت. جو في ما تواليت هي تنتقاد يعني تندوش
نشوفوا كذلك je passerai te voir. je passerai نشوفوا هذا لو فيرب هذا باسي او هذا لو فيرب هذا تيستعمل بزاف هذا يعني خصكم تكونوا حافظينه. je passerai te voir غادي ندوز نشوفك. je passerai غادي ندوز. ولا مثلا تقول انت تقول لصاحبك tu passes ودوز عندنا. هذا سي لو فيرب passer. je passe juste pour te féliciter. هنايا je passe juste pour te féliciter. غادي نستناها باش نقول لك مبروك. je passe juste pour te féliciter. la félicitation هو التهاني وتتبارك لشي واحد. je passe juste pour te féliciter. و en même temps باش نتعلموا حتى النطق. عندك شي حاولت ندير هاد لا فيديو يكون تنضرب بالصوره ديالي. je passe juste te souhaiter une bonne nuit. يعني حنا تنشكلوا الجمله كيف ما بغينا. حنا خدينا هذا لو فيرب هذا باسي ياك تنقولوا ها هو je passe juste te souhaiter une bonne nuit. je passe pour te féliciter. je passe pour te voir ou pour te dire bonjour او باش نقول لك صباح الخير. je passe هي انا تندوز. je passe juste te souhaiter une bonne nuit وهي أنا دزت باش نقول لك ليلة سعيدة. أو كذلك تقدر تقول شي واحد مثلا صاحبك مريض تقول له je passe juste pour voir comment tu vas. دزت غير باش نشوف كيف بقيتي. je passe juste هير juste وهي هير يعني دزت أنايا على ود باش pour voir comment tu vas. دزت غير باش نشوفك كيف بقيتي. واش لاباس واش خاصك شي حاجه. شوفوا مثال اخر je passe juste pour avoir de tes nouvelles. انا دزت عندك للدار باش نشوف الاخبار ديالك واش كاين شي جديد واش انت بخير واش كذا واش. je passe juste pour avoir de tes nouvelles. نشوفوا دابا نشوفوا شويه دابا لا فراز نيجاتيف. لا فراز نيجاتيف وهي الجمله يعني نيجاتيف يعني تنقولوا فيها نو با لا نيغاسيون النفي. جمله النفي او تنقولوا نو مي فيت با بيردر مون طون يعني ما تضيع لياش الوقت ديالي. هي الاولى نو مي فيت با بيردر مون طون ما تضيع لياش الوقت ديالي. نو مي فيت يعني انا ما تضيع لياش الوقت ديالي. انا راه شرحت لك وشرحت لك وعيت ما نشرح لك وما تضيعليش الوقت ديالي. ne me faites pas perdre mon temps. نقدر نقولوا كذلك ne me faites pas peur وما تخلعنيش. ne me faites pas peur ما تخلعنيش. ne me faites pas de mal ما تأذينيش. ne me faites pas de mal. le mal وهو السوء. هاك ne me faites pas dire ce que j'ai pas dit. كذلك سنقولوا ne me faites pas dire ce que j'ai pas dit. يعني لا تقولني ما لم أقله. يعني ما تقولش شي حاجة أنا اللي ما قلتهاش. ne me faites pas ce que j'ai pas dit. ne me faites pas يعني ما تقولش شي حاجة ما تقولش شي حاجة اللي ما قلتهاش أنا. que j'ai pas dit يعني هذه هي اللغة العامية أو اللغة الشفهية المتداولة. نشوفوا دابا لو فيرب vouloir. لو فيرب vouloir وهذا لو فيرب vouloir راه مهم بزاف يعني وهو اللي داير عليه الفيلم كامل. أي حاجة راه خصك تقول بغيت جو فو يعني هذه شوية تتقولها مع الناس اللي تكون شوية مدصر معاهم يعني جو فو. او تقدر تقول كذلك جو فودغي. هذه مع الناس اللي شي شويه ما تتعرفهمش تقول جو فودغي من باب ديال الاحترام. بون حنا المهم نشوفوا هذا لو فيرب هذا فولوار جو فو با دو سا. هذه اللغه الشفهيه لغه مع الناس اللي تكون خدام معاهم مع الناس اللي تتعرفهم. جو فو با دو سا يعني صافي انا ما بغيتش هذا الشيء. جو فو با دو سا. شوفوا حنا تنعطيو امثله يعني من بالدارجه باش نعرفوا السياق فين تقدر تستعملها. فهمتيني مثلا تقول وحتى سمعتيني الهضره عاد جايب ليا كادو وهز عليا هذا الشيء. جو فو با دو سا. فهمتيني جو فو با دو سا. هيا جو فو با دو سا.
je veux pas de problème. ما خاصنا مشاكل. Je veux pas de problème. Je veux pas de problème. ما خاصنا مشاكل. Je ne veux pas de ton amour. Ou bien je veux pas de ton amour. صافي ما بغيتش الحب ديالك، غير خليه عندك. المهم هادي تتقال je ne veux pas de ton amour. ما بغيتش الحب ديالك، خليه عندك. je ne veux pas de ta pitié. ما بغيتش الشفقه ديالك. شي واحد تيبدا يشفق عليك وكذا، وهذا الانسان ما تيبغيش شي واحد يبقى يحسو بانه راه محقور وتبقى تشفق عليه وكذا، فهمتيني؟ تقول له جو نو فو با دو تا بيتيي، ما بغيتش الشفقه ديالك. جو نو فو با دو تا بيتيي. وبيان كذلك هادو هذه الهضره ديال العلاقات الانسانيه. جو نو فو با ميمبوزي دون تا في. هادي تقول لشي وحده ولا المهم je ne veux pas m'imposer dans ta vie. انا ما بغيتش نفرض عليك راسي، بغيتك تقتنعي بشويه عليك، ما بغيتش نفرض عليك راسي. je ne veux pas m'imposer. m'imposer يعني شي واحد تتفرض عليه او تتفرض عليه شي حاجه. كذلك je veux هذه تتقال في لاغو بحال هكا، وهاد خصوصا الكلمه هذه لا كلوب وهي السيجاره الكاجو. je veux pas ta clope. je veux pas de ta clope. je veux pas de ta clope يعني ما بغيتش الكارو ديالك، كميه. كذلك واحد العباره اللي مهمه بزاف تتستعمل بزاف وهي لونطون هي شحال هذه. نشوفوها في لا فورم نيجاتيف ديالها il n'y a pas longtemps ماشي بزاف. il n'y a pas longtemps تكتب دائما في الاخر MPS. مثلا تقول كورونا يلا بانت يلا العام اللي فات، ماشي شحال هادي. كورونا بانت العام اللي فات. il n'y a pas longtemps. تنخلط انا الدارجه مع الفرنسي باش تعرف السياق ديالها اكزاكتومون فين خصك تحطها. بون ننتقلوا عاوتاني. je vais te laisser. je vais te laisser. voilà je vais te laisser. صافي مشى عليا الحال، غادي نخليك دابا. je vais te laisser. صافي غنخليك يعني بغيت نمشي بحال هكا غادي نخليك. جو في تو ليسي مشى عليا الحال. نو في با لي زيديو. هادي تتقال اونتر لي كاماراد اونتر لي زامي. نو في با لي زيديو وما ديرش فيها انت مكلخ. لي زيديو ان ايديو هو انسان ابله مكلخ بالدارجه كما تنقولوا كامبو. نو في با لي زيديو وما ديرش فيها مكلخ، لا تكن غبيا. نشوفوا كذلك ne faites pas comme moi. ما ديرش بحالي، ما ديرش الخطا اللي درتو انا. ne faites pas comme moi. ne faites pas comme moi ما ديرش الخطا اللي درتو انايا. ne faites pas comme moi ما ديرش الخطا او ما ديرش بحالي. ne faites pas comme les autres ما ديرش بحال الناس الاخرين. ne faites pas comme les autres. صافي شوفوا سكوت. ne faites pas de commentaires. ne faites pas de commentaires يعني بلا ما تكومونتي. صافي ne faites pas de commentaires. يعني كاين الناس اللي عندهم هاد القضيه تيبقى فيما شاف شي حاجه خصو يكومونتي، تقول له بلا ما تكومونتي. فرونسي تنقولوا ne faites pas de commentaires يعني تتشوفوا كاين واحد التقارب ما بين الدارجه وما بين شي بعض السياقات وما بين المعاني وما بين الفرنسيه. فهمتيني؟ راه كاين واحد المشترك انساني. فهمتيني؟ الناس نحاول ندير واحد النوع من التقارب. ne faites pas de commentaires بلا ما تبقى تكومونتي. ne faites jamais confiance ما عمرك ما تثق. هذه هي الهضره ديال الحياه العامه، ياك تتقال بحال هكا. ne faites jamais de confiance ما عمرك ما تثق، ما عمرك تثق. تتقال بحال هكا وتخرج عينو. وما عمرك تثق. ne faites jamais de confiance. بون هاد المساله نسبيه يعني ما بقاتش الثقه ما كاين والو. المهم حنا تنجيبوه باش هادي زوينه عاوتاني. ne faites pas de promesses que vous ne pouvez pas tenir يعني ما تبقاش تعطي الوعود اللي ما تقدرش توفي بها. ne faites pas de promesses هما الوعود. ne faites pas de promesses que vous ne pouvez pas tenir ما تبقاش تعطي في الوعود اللي ما غاديش تقدر توفي بها. que vous ne pouvez pas tenir يعني هاد الفرنسيه دابا اللي تنشوفوها يعني الفرنسيه ماشي ولا بدا غادي
تهضر بها، ولكن خصك تكون عارفها حتى يقدر شي واحد يهضر معك بهاد الجمل وبهاد العبارات. يعني انت خصك تكون فاهمهم، خصهم يكونوا داخلين لك لراسك. يعني شحال واحد تيقول لي واش انا غادي هاد الشيء غنستعملو في الحياه ديالي اليوميه؟ يعني كاين الحاجه اللي تقدر تستعملها، كاين الحاجه اللي ما تستعملهاش، ولكن يا سمعتيها خصك تكون عارفه باش تعرف انت كيفاش تجاوب. يا ما كنتيش يا ما فهمتيش الاخر شنو باغي يقول، راك ما عارفش تجاوب. فهمتيني؟ جو نيم با فريمون، هاكا هادي في العاميه وفي هادي جو نيم با فريمون. انا شوف انا ما عنديش مع الطاكوس تيقام، ما عند يعني جو نيم با فريمون، ما عنديش معاه بهذا المعنى. ما عنديش مع بانيني ولا مع الطاكوس، ما عنديش معاه. جو نيم با فريمون، ما عنديش معاه. المهم نقدر ناكل ولكن ما عنديش معاه بزاف. جبوكل مي شوفو، جبوكل هادي تقولها البنت تقول جبوكل، يعني انا ما عنديش الوقت صافي غادي نبوكلي الشعر ديالي وصافي. جبوكل مي شوفو يعني ما فيا ما نمشط، ما فيا ما صافي. جبوكل مي شوفو. j'en ai rien à foutre de savoir pourquoi. هاد فوتر هي كلمه شويه سوقيه، يعني ما تتقالش ولكن خاصك تكون عارفها. باش سمعتي شي واحد قالها لك تفهم تفهم المعنى، غادي تذوق المعنى. فهمتي؟ يعني كما قلت لكم ماشي ولا بدات تستعمل هذا الشيء، ولكن سي اوبليغاتوار تكون فاهمو باش تعرف انت كيفاش تجاوب. ياك j'en ai rien à foutre de savoir pourquoi، يعني ما بغيتش نعرف علاش. صافي ما تبقاش تعاود لي هاد القصص ديالك، وانا ما بغيتش نعرف كاع علاش. j'en ai rien à foutre de savoir pourquoi. كما قلنا هاد لو تيرم فوتر وهذا تيتقال في الدارجه الفرنسيه والعاميه، يعني العاميه الفرنسيه. لو تيرم فوتر il est utilisé pour marquer l'indifférence، يعني هو relatif au désir charnel. كما تنقولوا ne rien avoir à foutre signifie qu'on ne porte aucun intérêt envers une personne ou une chose qu'on ne désire pas. يعني المهم انا ما بغيتش هذا الشيء، شي حاجه المهم j'en ai rien à foutre، ما عندي ما ندير بهذا الشيء كاع. ما الزمر هذا بحال نشوفوا كذلك. عطيني واحد المثال غادي باش نفهموا هاد فوتر مزيان. j'en ai rien à foutre de ce que les gens pensent de moi. OK, j'en ai rien à foutre de ce que les gens pensent de moi. انا بحال تنقولوا ديجا كاع ما تنتسوق انا البشر اش تيقول عليا. واش فهمتي؟ اوكي واش فهمتي؟ تي اون غروس فول، هادي تتقال اونتر لي في. تي اون غروس فول ولكن حمقى. واش من الصباح هو تيصوني عليك وما تجاوبيش زعما تي اون غروس فول، ولكن انت يا حمقى. وتنحاولوا نمثلوا شويه نشخصوا هذا الشيء يعني في الحياه اليوميه. ننتقلوا عاوتاني. جو سوي اون بلان بريباراسيون. دابا مع الامتحانات، دابا انا مع الامتحانات غارق. جو سوي اون بلان بريباراسيون، غارق في هادشي ديال البريباراسيون ديال الامتحانات. ياك نقدروا نقولوا كذلك جو سوي اون بلان رونجمون كويزين. عرفتي الروينه عندي الكوزينه مرونه وغارق انا تنقاد فيها وتنرتب فيها. جو سوي اون بلان rangement cuisine. Je suis en plein rangement cuisine.